السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في الحصة ديال اليوم. نتعرفوا إن شاء الله على لي ماكارو غوج. نبداو على بركة الله. تيكون عندنا واحد الباتور اللي ديجا دايرين في الإناء ديالو 95 غرام ديال أبيض البيض. هاد البيض ماشي ضروري خصو يكون في الثلاجة، يعني من الأحسن يكون خارج الثلاجة. يعني بزاف الناس تيسولوا واش خاصو يكون بايت في الثلاجة 3 ايام او 4 ايام او يومين. انا ما عرفتش علاش تتبغيوه يكون ديجا في الثلاجة. يعني احنا ما تنصحوش به، يعني جميع الناس اللي تيخدموا في لاباتيسري كاملين تيستعملوا بيض البيض يعني مخدوم سير بلاص، ولكن الا كان عندهم في الثلاجة يعني تيستعملوه. بالنسبة للناس المحترفين جميع انواع البيض تعطيه له يخدم به، سواء كان في الثلاجة سواء كان خارج الثلاجة، لا حرج. اوكي، ولكن حنا تنفضلوا الناس اللي مبتدئين من الاحسن ما يديروش في الثلاجة، يعني يستعملوه بحرارة المطبخ. يصفيو ما يعادل 95 غرام ديال بياض البيض ويخليوها تمونطا على هاد القوام. من بعد تيضيفوا عليها 80 غرام ديال سنيدة وتخليوها حتى تتمونطا. هكا تتسمى مورانغ فرنسي. وكاين الناس اللي تيخدموا لي كوموند بزاف ما نصحهمش يصايبوا المكارو الايطاليان. علاش؟ حيت غادي يشد ليهم وقت كتير وما تيسربيهمش دغيا، عكس الفرنسي يعني مسربي، يمكن لك دغيا تخرج منه بزاف ديال لي كولور في دقه واحده. اوكي، لاحظوا معايا من بعد ما ولا على هذا القوام هنا غادي نحاول نضيفوا الكولور اللي بغينا. حنا غادي نضيفوا اللون الاحمر. انا استعملت هنا واحد الماركه اللي رخيصه بزاف. يمكن لكم تستعملوا اي نوع ديال لي كولور، سواء يكون ليكيد سواء يكون بوماد سواء يكون بودر. ولكن واحد النقطة مهمة، يعني خصكم تضيفوه في هاد اللحظة اللي ضفتو. يعني من الأحسن إلا كنتو مبتدئين ما تمونطيوش الكولورو مع بيض البيض وسنيدة. يعني تبعوا هاد الترتيب كيف ما درناه حنايا باش هكا ينجح معكم إن شاء الله بإذن الله. لاحظوا معايا هنايا انا تنحاول نهز الاناء ديال الباتور لحقاش هداك الفوي ما توصلش ليا للقاع، باش هكا السنيده ما تبقاش متبته ليا في القاع ديال لاكيف. اوكي، وانا تنحاول نخليه حتى تيولي ليا هداك الكولورو متلبس كامل بالمورانغ، يعني تيولي عندي لون موحد كيف ما تلاحظوا في الصوره. انا استعملت هنا الحمر، يمكن لكم نتوما تستعملوا اي كولور متوفر عندكم، لا حرج. اوكي، لاحظوا معايا يعني فاش نزيدوا الكولور يعني نقدروا نخليوه يتمونطا واحد خمسة دقائق بسرعة تكون قوية، وهكا غادي يعطينا هاد المنقار هذا على هاد الشكل. اوكي، نتمنى ان شاء الله يكون الشرح واضح وسهل. اوكي، هنا المورانغ الفرنسي ديالنا، لاحظوا معايا القوام ديالو كيفاش جا. وهنا عندي طون بورتو، يعني فيما تشوفوا السكر كلاصي مخلط مع اللوز فهداك تتسمى طون بورتون. اوكي، هنا عندي 100 غرام ديال اللوز مغربل وعندي 160 غرام ديال السكر كلاصي. بالنسبه للوز يعني من الاحسن ننصحكم بشي اللوز اللي الاسم ديالو بودر اموندين، يعني واحد اللوز اللي سميتو اموندين هو خاص بلي ماكارو. الا ما كانش متوفر عندكم يمكن لكم تستعملوا اي بودر عندكم، يعني اي بودر ديال اللوز. غير فاش تكونوا تتغربلوه حاولوا عافاكم ما تبريسيوش بيديكم او تبريسيو بشي حاجه باش يخرج بزز من الغربال، لا. هذاك الشيء فاش تحطوا مثلا نتوما محتاجين 100 غرام ديال اللوز بودر، غتشريو مثلا 150 غرام وديروها في هذاك الغربال وتبداو تغربلوا. وهذاك الشيء اللي نزل هو اللي غتعبروا منه 100 غرام او هو اللي غتاخذوا منه 100 غرام. وكذلك السكر كلاصي انا تنستعمل سكر كلاصي سبيسيال من الاحسن. اوكي، كيف ما تلاحظوا من تخلطوا هاد الجوج ديال العناصر مزيان هنا ضفت عليهم واحد شويه ديال المورانغ. اوكي، وبديت تنخلط بسرعه. هاد الطريقه هذه مختلفه على الطرق اللي كنا شفنا سابقا. يعني هنا شحال ما خلطت بقوه شحال ما هاد لاباراي ما غنحتاجش فيها المورانغ بزاف.
لاحظوا معايا هنا المره الاولى فاش هزيت يعني حركت بسرعه، ولكن المره الثانيه فاش هزيت واحد شويه ديال المورانغ من هذيك الباسينه اللي فيها المورانغ، يعني بديت تنحرك غير بشويه بشويه. لاحظوا معايا، يعني من تتحرك بسرعه راه دغيا تتوجد لك هذيك لاباراي المورانغ. يعني ماشي ضروري انك تخدم بهذاك المورانغ كامل على حسب التحريكه. حتى التحريكه فاش حركت انا في الاول بقوه لقيتو وجد ليا هاد لاباراي يعني ديال المكارو وجدت ليا، ومازال هذاك المورانغ ما كملتوش كامل كيف ما غنوريكم في هاد لا فيديو. اوكي لاحظوا معايا دابا ها هو راه وجد ليا، يعني خاصو هذا هو القوام اللي انا تنقلب عليه في لي ماكارو ديالي. يعني دابا لازت شي شويه ديال المورانغ، واخا الوصفه راه عطيتها لكم صحيحه والوصفه نفسها اللي درنا في الدروس السابقه، ولكن المشكل فين كاين هنا في التحريكه. يعني بزاف الناس يوقع لهم هذا الغلط انهم تيبداو يحركوا بسرعه. لاحظوا معايا هنا راه شاط ليا المورانغ، ها هو غيبان لكم، يعني هذا المورانغ اللي شاط ليا ما غنضيفوش. هنا تيوقع واحد المشكل بالنسبه لبزاف ديال السيدات معنا او بعض اللي شاف معنا، تيكونوا ديجا هما عندهم الوصفه مضبوطه، ولكن من تيبداو يحركوا بسرعه تيقول لك لا راه انا سمعت السيد مثلا قال هذه هي الوصفه. واخا قلت هذه هي الوصفه، من تنحرك بسرعه راه ما تنبقاش نعتمد على هذيك الوصفه. يعني انا لاباراي وجدت لي يعني طيحتها بهذاك التحرك بسرعه، يعني ما غنحتاجش نزيد نضيف هذاك المورانغ كامل، حيت لا زدت ضفت هذاك المورانغ كامل غنزيد عاوتاني نحرك، وفاش غنزيد نحرك غادي نزيد نطيح هذيك لاباراي. هذا هو الغلط اللي تيوقع. اوكي كيف ما تلاحظوا معايا دابا تنهز هذيك لاباراي ديالي تنديرها في هاد البوش. ضروري خاص تكون هذيك لادوي تكون رقيقه واحد شويه باش تخرج ليا القياس اللي بغيت. وبالنسبه لي ماكارو بزاف الناس يقول لك خاصك تضرب البلاكه، يعني نورمالمون ما خاصكش انت تضرب البلاكه، يعني خصو يخرج لك او ديبار يخرج لك الماكارو مقاد. الا في حاله انا بالنسبه لي انا فاش درتها معكم الفيديو السابق، يعني هذيك الساعه حنا كنا تناقشوا كيفاش يصدق لينا في الفران ديال الغاز. هذاك الشيء علاش تعمدنا لاباراي نديروها شي شويه عاقده. علاش؟ حيت ماشي عندنا لوبجيكتيف هو انه يخرج لينا هذاك الماكارو الطوب، لا عندنا المشكل، عندنا واحد الهدف اللي هو نعالجو الماكارو ديالنا باش يصدق لينا في فرانة الغاز. يعني راه ديجا كنت شرحت لكم في الفيديو السابق اللي درنا فيه الماكارو بيض، قلت لكم خاصكم ديروها اكسبري تخليو هذاك الماكارو ديالكم عاقد، حيت شحال ما كان عاقد لاباراي ديال الماكارو، شحال ما كانت عاقده شحال ما غادي يصدق لكم في الفران ديال الغاز. اوكي بالنسبه لهذا اللي خدمنا اليوم، يعني هو شي شويه طريقه بروفيسيونيل، طريقه صعيبه على الناس اللي عمرهم ما صدق ليهم هذاك الماكارو اللي درنا من قبل. يعني ما نصحهمش يتبعوا هاد الخطوات. هاد الخطوات خاصين بالناس اللي بروفيسيونيل. كيف ما غتلاحظوا يعني فاش نكونوا خدامين حنا يعني في الخدمه او في لي كوموند، راه تنبداو نحركوا بسرعه واخا عندنا الوصفه هي هذيك. فاش يبقى يشيط لينا واحد شويه ديال المورانغ ما تنضيفوش، واخا الوصفه فيها انك خصك دير هذاك المورانغ كامل، ولكن حنا كنا مزروبين عندنا دي كونتيتي كبار بزاف ديال لي ماكارو. ما يمكنش ليا نبدا انا نحرك بشويه بشويه، يعني تنحرك بسرعه ولا شاط ليا شويه المورانغ تنستغنى عليه ما تنبقاش نستعمله. اوكي يعني حاولوا عافاكم تفهموا شنو بغيت نوصل لكم. اوكي كيف ما تلاحظوا هنا انا تنبوشي، وفي نفس الوقت هذاك الراس او هذاك المنقار ديال الماكارو سير بلاصي تمحى بوحدو. وانتم غتشوفوا الريزلتا فينال كيفاش غادي تعطينا يعني واحد الشوفه اللي بروفيسيونيل في لي ماكارو ديالنا، رغم اننا زربنا في الخدمه. اوكي يعني دابا انا بحال اللي وليت تنخاطب او تنهضر مع الامهات اللي ديجا تفرجوا في الفيديوهات السابقه، اللي وليت نعتبرهم هما دي بروفيسيونيل. اوكي يعني شي شويه ديال البراتيك ان شاء الله في المحلات ديالكم او في المنازل ديالكم وغتوليو كابابل باش تخرجوا لنا لي ماكارو بروفيسيونيل. اوكي لاحظوا معايا كيفاش جا. ما تنضربوش كاع لي ماكارو مع البلاكا، ديك الطريقه خاطئه. حتى اللي تيكون يعني بروفيسيونيل او كيف ما تنسميو عليهم حنا دي شاف او دي بروف، ما خصوش يضرب الماكارو مع الطبله. يعني خصو يخرجوا او ديبار يكون عارف هاد لي زاستيس، او ديبار يخرجوا قدام التلاميذ او قدام لي ستاجير اللي معاه يخرجوا مقاد.
ولكن بما ان حدنا القناه حنا اللي خدامين فيها يعني فهي قناه تعليميه، تنحاولوا نعطيوكم جميع الاسرار ونخدموا معكم بجميع الطرق باش هكا توصل لكم المعلومه صحيحه. اوكي دابا غادي نحاول ندير بعض او كيف ما تنسميو حنا لي موتيف ديال لي ماكارون او تيتسموا لي موتيف ديال لي مورانغ، بعض الديكوراسيون اللي تيكونوا خفاف على شكل قلوبه او على شكل يعني بعض القطع ملاصقين مع بعضياتهم، وتنديروهم في لي بيش او تنديكوريو بهم لي زونترومي ديالنا او لي غاتو دانيفرسير. اوكي بالنسبه للماكارو يعني تنعتبروا انا اسهل، يعني ماشي الماكارو يعني لا باتيسري فرونسيز اون جينيرال فهي اسهل حاجه. يعني الا انت او انت محترف او تتخدمي المغربي، فانا غادي نقول لك ما غاديش يجيك هاد الحلويات الفرنسيه فهما غيجيوك بحال الماء. يعني راه الطبخ الفرنسي يعني ماشي الطبخ وانما الحلويات الفرنسيه فهي اسهل حاجه كاينه هنايا. وكنتمنى ان شاء الله تكونوا تستافدوا معنا، ونتمنى ان شاء الله نكونوا قدينا نوصلوا لكم المعلومه كيف ما هي. اوكي هنا يمكن لكم ديروا نتوما اي حاجه تديروها بالمورانغ يمكن لكم ديروها بالماكارو. هي الماكارو تيكون عنده واحد لوغو سبيسيال، تيكون عنده لوغو زوين بارابور المورانغ اللي تنديكوريو به لي بيش. اوكي فهذا من اختياركم، يمكن لكم ديروا نتوما اي شكل بغيتوه. اوكي هنا راه كنشاط ليا واحد شويه وقلت علاش لا اللي ما نديروش بعض الانواع على هذا الشكل هذا، وفاش يطيبوا راه تعطيو واحد الجماليه زوينه. يمكن لكم كيف ما ذكرنا تستعملوهم في اي غاطو او في اي ديكوراسيون بغيتو. وبالنسبه للطياب ديال لي ماكارون يعني بالاخص لاحظوا معايا كيفاش جات يعني بروفيسيونيل، يعني او ما فيش هذاك الراس، ووصفه سهله بزاف. يعني هاد لا فيديو اللي تندير معكم ديال لي ماكارون فتنحاول ما نسرعش لكم الفيديو لا في المورانغ لا في البوشاج باش هكا تشوفوا يعني والفيديو كامل خدالنا 13 دقيقه بالشرح بكل شيء. اوكي بالنسبه للطياب أنا تقريبا خدا ليا واحد 14 دقيقه، طيبته في 145 وطلعت الفران. يعني قبل ما ندخل طلعت الفران ل 170 حتى اوتوماتيكمون فاش نحلو الفران راه تتنزل الحراره ديالو. اوكي طلعناه ل 170 درجه، فاش حلينا الفران دخلنا لي ماكارو ديالنا وسدينا عليه لقيناه نزل ل 140 وصافي. وحنا نديرو يعني الحراره ل 145 وخليناه طاب تقريبا في 14 دقيقه. خرجناه خليناه على برا حتى برد على راحته، وحنا دابا تنوريكم الريزلطه كيفاش خرجت.